من بعدي قال المشاعر في قصيدي مجال أبرفع الصوت للضيفاني واسترسله يا مرحبا يا ضيوف شوفهم راسي مال الحيب وفي سوات الغيث نستقبله يحبني منه رقاب الطيب روس الطوال عيد ابن حامد زبون الطيب والمرجلة الشام خلي ينوخ للحمولة الثقال كاسب سمو والمعالي راعي الأولى شيخ انت علام قامه بين كله